تاني بلدنا وديلا نحنا، نفس العادات والطيبة وكل اللي بفرح بفرحنا، دايما ضحكتنا قريبة بنقاسم غيرنا سامحنا. أيها الأحباب الأوفياء، نسلم عليكم جميعا سلاما للقلوب لا للآذان، وكما تعودنا كل عام لا مبرر عندنا لتهنئتكم بعيدنا 13، فكل أعيادنا تبدأ بكم وتنتهي فيكم، لأنكم تسكنون الزمن كله وتسيطرون على كل مداخل الوقت. وكما تعودنا أن نقول لكم دائما، هذا السودان يحتاجنا جدا، يحتاج أبناءه، يحتاج بنياته في كل أصقاع الدنيا، ومع بعض بنقدر. احنا محتاجين يا اخواننا نراجع كثير جدا في أنفسنا، والله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. البلد محتاجة لأي زول فينا، محتاجة لأي طاقة، محتاجة لأي عقل، محتاجة لأي يد، ومحتاجة لكل شخص اتولد في السودان. كنت يا بلد وقتين يفتشوا لي مقامك، كنت بكس ليك المقامات البعيدة والنجيمات اللي بتلمع تبقى فوق وتبقى سيدة. وكنت يا بلد والناس تزازع عشان رضاها، وفي جديدة مشتول على الخاطر موسد في الدميعات اللي بتدفق بالقصيدة. ما هن علي ومساك محفل بالمزازيك الحزينة، لا انت قادر تشتهيها، لا نحن قادرين نبكي فيها، ولا هي قادرة تكون مراسي. دي بلدنا وديلا نحنا، نفس العادات والطيبة وكل اللي بفرح بفرحنا، دايما ضحكتنا قريبة بنقاسم غيرنا سامحنا.